السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. في واحدة كانت بتقول لي ايه، جوزها كل ما يتفرج معاها على التلفزيون ويشوف الممثلات، يعني يقول لها شوف الممثلة فلانة يعني أمورة ازاي، شوف الممثلة علانة شعرها عامل ازاي، شوف الممثلة مش عارفة شكلها ايه. فانا بقول لها هو يعني عايزك مثلا تهتم بنفسك يعني. فقالت طب ما هو لما باجي اطلب منه اي فلوس، مثلا اروح الكوافير اعمل حاجه كده، بيقول لها انت مش حاسه بالغلا اللي احنا فيه، فلوس ايه اللي انت بتفكري فيها للكوافير ديت؟ بس ناكل ونشرب الاول وبعدين نبقى نفكر في التفاهات اللي انت بتقولي عليها. فانا بصراحه الموضوع ده لفت نظري قوي. هي في بعض الرجاله كده عايزه مثلا، عايز الزوجه تبقى حته كريستال منوره كده، من غير فلوس. يعني انت مثلا الممثله فلانه والممثله علانه دولت صحيوا من النوم لقوا نفسهم بالشكل اللي انت شايفهم حلوين كده بيه؟ لا، دول راحوا عدوا على 15 دكتور تجميل، على شويه كريمات من بالافات الجنيهات وشويه مش عارفه سيرم وحاجات كده يعني، ومكياجات بألافات برضو. فالحاجات دي كلها يعني انت عشان تخلي مراتك زي فلانة ولا علانة اللي انت شايفهم بتتغزل فيهم دولت، اديها بقى الفلوس اللي هم بيصرفوها. وديها لدكاترة تجميل بقى، وديها الكوافير، وديها تروح بقى تعمل فيلر وبوتوكس وتحط كريمات وحاجات وتجيب مكياجات من الغالية جدا والماركات العالمية والكلام ده. انت ما تشبهش مراتك الشقيانه التعبانه بفلانه اللي انت شايفها طالعه كده بتلمع ومنوره. اللي بتلمع ومنوره ديت احتمال كبير قوي لو ما كانتش راحت لعمليه تجميل او ما حطتش مكياج. سعادتك شايفها طبعا حاطه مكياج، يمكن تشوفها حد تاني، يمكن ما تلاقيهاش بنفس الشكل الجميل اللي انت شايفها بيه. ده اولا. ثانيا، هي مصروف عليها كتير قوي، يعني الممثلات مصروف عليهم كتير قوي عشان يطلعوا بالشكل اللي انت عاجبك ده. انت صرفت ربع المبلغ ده على مراتك، فما تجيش تتكلم يعني انت لا كلمة حلوة ولا فلوس بتديها ولا شايفها حلوة. يعني اسكت احسن. يعني انت في حالتك دي الخرس افضل يعني حال، عشان ما تجرحهاش بكلام زي ده. وانت اصلا ما فيش منك يعني فايده. يعني انت ما بتعملش اللي يرضي ضميرك. فانت مثلا مش بتقول لها ايه، خدي مثلا ال50,000 جنيه دولت روحي بيهم للكوافير، ولا روحي اعملي حاجات، ولا اشتري كريمات، وبعدين يبقى تلاقيها لا طلعت وحشه بعد ال50,000 جنيه ديت، فانت بقى تقول لها لا انت مش حلوه، انت مش زي فلانه الممثله. وبعدين هي فلانه الممثله اللي انت بتقول عليها ديت وانت وعجباك قوي ومنوره وبتلمع كده، بتروح مثلا تودي عيالها المدارس، بتروح تذاكر لعيالها، بتروح تجيب عيالها من الدرس، بتطبخ، واقفه في المطبخ بتشقى مثلا، كل يوم بتفكر هتعمل لكم اكل ايه، كل يوم تروح السوق تجيب لكم اكل تاكلوه. اليوم اللي ما تعملش فيه اكل عشان هي مريضه وعلى فراش الموت تبقوا زعلانين قوي، مش عشان هي مريضه، لا علشان هي ما عملتش اكل. يعني ما هنا المقارنه مش عادله خالص، مش عادله انك تشبهها او مش بتشبهها، انت بتقلل منها. انت مش زي فلانه الممثله، انت مش زي مش عارفه مين، بص دي اموره، بص دي مش عارفه ايه، مصروف عليهم. اوعوا انا بس الناس اللي بتيجي ايه يقولوا لها ايه سر جمالك يا فنانه؟ انا بشرب ميه كتير. والله احنا لو شربنا النيل كله مش هنبقى بالشكل، مش حلوين قوي بالنسبه لي يعني، مش هنبقى باللمعان اللي انتوا فيه. هم بيلمعوا لكن هم بالنسبه لي مش حلوين. المهم، خصوصا بعد عمليه التجميل بيبقوا فظاع قوي. تقول لك انا بشرب ميه كتير. ميه كتير ايه اللي بتشربيها؟ انت قولي بقى جايبه كريمات بكام وعامله عمليات بكام، وبعدين قولي لنا بعد كده انت بتشربي ميه قد ايه، عشان شرب الميه مش هو اللي مخليكي اموره كده او بتلمعي كده. ماشي. ف الراحه النفسيه اللي انتوا فيها والعز اللي انتوا فيه والكريمات والدكاتره التجميل هم اللي ممكن تجاوبوا بيه، لكن تبقى اشرب ميه كتير لا، سيبك من شرب الميه ده، خليه على جنب. احنا بناكل وبنشرب وما بنبقاش بالشكل ده يعني. المهم، فكل راجل بيقول للست بتاعته لمراته يعني مش شايفه فلانه، مش شايفه علانه، هي كمان تروح تقول له بقى ما انت كمان مش شايف فلان ومش شايف علان. يعني انت يا حبيبي اللي بتصرف قوي زي دول، انت يعني دخلك زي دخلهم. اديني فلوس زي ما هم بيصرفوا على نفسهم وانا هبقى احلى منهم، بس قبل كده ما تتكلمش. طول ما انت
انت بتقولي يعني الدنيا غلا، وان الكوافير دوت والاهتمام بالنفس دي حاجه رفاهيات، ولما نبقى ناكل ونشرب الاول يبقى بعد كده نفكر في مش خلاص ما تتكلمش. سبحان الله، هو انت متناقض ليه؟ انت عايزه تبقى حلوه واموره وزي العسل كده ببلاش؟ ما هي بفلوس الكلام ده، فانت مش قد الفلوس دي، فما تطلبش منها هي حاجه. مش هتبقى هي يعني فجاه كده تلاقي نفسها منوره. وهتلاقي نفسها منوره ازاي؟ في الشقه اللي هي شقيانه فيه. يعني الشقيانه، الست الشقيانه دي بيبان عليها قوي زي الراجل الشقيان ما بيبان عليه يعني. الست الشقيانه بيبان على ايدها انها مش جميله قوي. انا مش عايزه اوريكم ايديا عشان هي دي ايد الست الشقيانه، اوريها لكم. المهم بيبان عليها انها ايدها مش الناعمه، مش الجميله الحلوه البيضه دي، لا، بيبان على وشها. هو ده بيبان على وشها الشقه، بيبان على صحتها الشقه. يعني ما تطلبش بقى من ست اصلا شقيانه، شايله هم البيت، شايله هم الولاد، عامله عليك بلاش عامله عليك دي، عذراك دايما، ما بتطلبش اكتر من طاقتك. كل ده بتطلب منها لا انت لازم تبقي زي فلانه، او انت كمان بغبائك ايها الرجل الغبي، مش الرجل، مش كل الرجال، الشخص اللي انا بحكي عنه ده يعني بغبائك تروح كمان يعني تزود الطين بله زي ما احنا بنقول، ولا مش عارفه بتتقال ازاي. المهم يعني تروح بقى هي شقيانه وتعبانه وفيها اللي مكفيها، تقول لها انت مش زي فلانه، انت مش زي علانه. طب ما هو انت برضو مش زي فلان وعلان الممثلين برضو. بص يعني لنفسك قبل ما تتكلم. ولا انت عايز تبقى يعني هي تبقى منين تجيب الجمال والحلاوه والراحه وانت سعادتك معكنن عليها يعني وقارفها في عيشتها، وهي الست عشان بنت اصول وساكته وما بترضاش تقول لك ما انت مش زي فلان الممثل ومش زي علان، عشان هي ما بتاخدش بالها من الناس الحلوه بس، وفاكراك ان انت يعني احسن واحد في الدنيا وساكته. انت بتخليها تطلع عن شعورها ليه؟ ما هي انت اول ما هتقول لها انت مش زي فلانه ومش زي علانه هتقول لك هات بقى، وتبقى فتحت على نفسك فتحه مش هتتسد. الست لو عرفت طريق التجميل ما مش هترجع، مش هترجع عن الطريق ده. فخليك ساكت احسن. ما هي لو فتحت بقها وقالت لك هات عشان بقى اروح الكوافير واروح اعمل باديكير ومانيكير واجيب كريمات ومش عارف، انت مش هتلاحق. انت هتشتغل بدل الشغلانتين 20 شغلانه ومش هتلاحق على طلبات مكياجاتها بس وكريماتها. يعني لا هتاكل ولا تشرب وبعدين هتقول لك بقى خلاص انت بقى ودي العيال المدرسه، انت ذاكر لهم انت، سيبني بقى اهتم بنفسي عشان ابقى اعجب مثلا. فاسكت احسن. انت مش قد الحاجه اللي انت بتقولها، اسكت. ولا انت عشان مثلا معاك واحده مش ما عرفتش ترد عليك. انا الموضوع ده لما سمعته من الست دي يعني قلت لها اصل انت ما عرفتيش تردي، انت ما عرفتيش تردي عليه. قالت لي هو كبتني بيقعد يتفرج على التلفزيون يقول انت مش زي دي، انت مش زي دي. ايوه هي مش زي دي، هي ما بيصرفش عليها اللي اللي بيصرف على دول. قلت لها بقى قولي له هات بقى اللي بيصرف، هات كريمات وهات سيرم وهات دكتور تجميل وهات كوافير وهات مش عارفه ايه، وهات لي غساله اطباق كمان عشان ايديا اللي قشفت من المواعين دي، وانت ودي العيال المدرسه وانت ذاكر لهم بس. انا هبقى احلى بقى من اللي انت شايفه. ويلا لو عرفت تسد بقى قدامها سد، ده انت هتبيع ورثك وهتبيع كليتك ومش هتعرف تلاحق على مصاريف المكياجات والكريمات والحاجات دي. فاحسن لك اسكت. يعني انت معاك واحده شقيانه صابره وساكته وعارفه نفسها انها يا عيني تخلت عن جمالها وعن حلاوتها وعن كانت ورده مفتحه قبل ما تتجوزك يعني. انت كمان جاي تعايرها بان انت اللي طفتها، انت اللي قفلت الورده. يعني اختشي بقى على دمك. الرجاله اللي من النوع ده بجد انا ببقى يعني قرفانه منهم قوي. يبقى ماشي مع مراته كده ويقول لها بصي الستات ايه مالها الستات، انا عايزه اعرف مالها الستات، ما هتبص على الستات، هي تبص على الستات سعادتك عينك تعمى ما تبصش. المفروض بتقارن بينها وبين مين؟ والله يا حبيبي اصرف عليها زي ما الستات بيتصرف عليهم وبعدين بقى اتكلم. وبعدين يعني سعادتك ماشي جنبها زي غفير الزراعه بكرشك ده سوري يعني، وبتقول لها بص الستات، ما هي ممكن كمان تقول لك بص الرجاله بس هي يعني محترمه مثلا. فانا عايزه يعني معلش انا اسفه يعني الست اللي جوزها بيكلمها بالطريقه دي لا ما تسكتلوش بقى، لا معلش ما تسكتلوش.
اديله عشان يبطل ثانيه واحده، عشان يبطل. عرفيه ان هو السبب في ان انت بالشكل اللي هو شايفه ده، هو السبب ان انت صابره وساكته وما بتطلبيش وبنت اصول وكده. انت يعني هو السبب في انه يشوفك بالشكل ده. ونصيحه لكل الستات، يعني اللي تقدري تعمليه في نفسك اعمليه، بس مش في الشارع ارجوكوا. يعني انا مش عايزه اشوفها ماشيه كده في الشارع رايحه الشغل او رايحه تودي ابنها المدرسه وخارجه من كوافير رايحه الزف. يعني لا، انا مش بحب الحاجات دي. اعملي كل الحاجات الحلوه دي في بيتك، اللي تقدري تعمليه اعمليه. يمكن يحسوا على دمهم شويه الرجاله اللي من النوعيه دي، عشان ما بقاش ايه شط في كل الرجاله. لا، في رجاله محترمه وبتصرف على ستاتها، او ما بتصرفش ما بتتكلمش لا، الدنيا تمام، الدنيا لسه بخير، ربنا يستر. ربنا يهدي لنا اولادنا وربنا يحفظهم وينجحهم اللهم امين، وينجح كل الطلاب اللهم امين يا رب العالمين. ربنا يقوي بتوع الثانويه العامه، ربنا يسلم ان شاء الله السنه دي ويطلع سنه خير باذن الله. ربنا يثبتنا على ديننا جميعا، انا وانتوا وولادي وكل الناس ان شاء الله. ربنا يثبتنا على ديننا، ربنا يحسن ختامنا جميعا ان شاء الله. ربنا ينصر كل مظلوم ويشفي كل مريض ويسدد دين كل مديون يا رب اللهم امين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.